تبارك الله، شتي هادي كتخاف من العين. وشوفي شحال سنيسله، وشوفي طوانق يا لاله، حق حق علينا. السلام عليكم الكبيدات ديالي، كي راكم دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا المفاجاه، شوفوا شكون معايا اليوم. انا وهايدي تلاقينا في اليكانتي. ها انتم، ها كبير هذا. جنيده، ومعنا الاخت سميرة حتى هي. السلام عليكم متتبعين ديال هايدي، كنتمنى خواتاتي تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله يكون هذا النهار مبروك عليكم يا رب. ان شاء الله يا رب. واحد السلام عليكم لكاع المتابعين ديال اختي هايدي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا وهذه اللمة الزوينة. وفي واحد البلاصه، شنو غادي نقول لكم؟ غادي نقلب لكم الكاميرا تشوفوا، شوفوا البحر قبالتنا، واحد الجو، واحد البلاصة كتحمق كتحمق، ونهار كبير. هايدي البارح غير شافت في الفيديو انني جاية لاليكانتي، اتصلت بي قالت لي عندك ما نشوفكش، قلت لها لا، ضروري غادي نتشوفوا ان شاء الله. وهيدي راه واحد الصديقة اللي راني عاشرتها ملي كنت في اليكانتي، وصديقه ديال المغرب، ديال الطفوله، من ايام الدراسه. ايام الدراسه. سميره، قرينا جميع، كبرنا جميع، يعني هايدي راه كانت جارت ديال جداتي، يعني صراحة كنا العشره القديمه. وتحية ليها صراحه، تحية كاع القنوات ديالنا الروافه، تحية ليهم كبيرة من هذا المنبر هذا، جميع القنوات تحية لكم. ونهار كبير انا تلاقيت معاك اختي هايدي، قسما بالله. ومسكينه هايدي واحد الانسانة اللي طيبه، والله العظيم الانسانة اللي طيبه، يعني القلب الحنون الطيبوبه. قلت لها سميرة واحد المرة كنت قنطانه في اليكانتي، وقالت لي جنيد انا غادي نجي عندك، مسكينه وجات عندي واحد العشية، عرفتو كي والله واحد العشية دوزناها مع هايدي وسميره مسكينه، تحية ليها من هاد المنبر. سميرة صحيح، بصح دابا جنيده كتهضر والعقل ديالي مشى، كتفكر في الايام الزوينين اللي حطينا والله ايام الطفوله. بصح صراحة قرينا مع بعضياتنا اللي كنا في الاعدادي، اللي كنا مازال في المغرب، شحال دابا؟ اكثر من 20 عام ياك؟ تبارك الله، اه. اكثر من 20 عام. اكثر. ايوا، بلا الجوره اللي كانت هنا، ومن بعد فرقنا، هي مشات رجعات فين ساكنة وانا مشيت لبلجيكا. والله العظيم واحد النهار والله الا فرحت بزاف، حتى انا كنت قنطت القرايه. خواتاتي راكم شفتوا داك stress عندي بزاف، شفتها هنايا قلت هو ضروري ما نتشوفوا، حتى نتعرفت على الاخت سميره، والله العظيم واحد الانسانة اللي عزيزه. عليا بزاف اختنا والمتتبعات ديالك، والله كنت كيعجبني العقل. كيف كتهضر هي، كتقولها لي، كتقول لي هي شوفي ديري بحال هايدي، هايدي مرزنا ترصدي. دراما، تبارك الله عليك. ديري بحال هايدي ترصدي، قلت لها هايدي. ما شاء الله. لا لا، بصراحة حتى جينا المحبوبات ديال الوفاء كاملين، والله زعما الصراحه. واخا عندي بزاف ديال الانتقادات مع هايدي، عندي بزاف ديال الناس، سبحان الله العظيم، واخا ما اديتهم ما قستهم ما جبدتهم، ما سبحان الله العظيم، هاد السوشيال ميديا شحال د الناس كنا كنحسبوهم عزاز وغاليين على قلبنا، والله العظيم وما عمرك تنوي انهم يأذيك، ولكن مع الاسف، مع الاسف، انا كنتاسف على هاد الكلمة غادي نقولها، ولكن انا تاديت من الناس اللي كنت عطيتهم واحد الحب اللي هو كبير، ما عمري غادي تصور ان دوك الناس غادي يأذيوني، من المانيا، من بلجيكا، من اسبانيا، يعني كاينين بزاف ديال الناس اذوني عايشين هنا في اوروبا. انا كنقول لكم جنيده راه غتبقى دائما محبوبه الروافه ومحبوبه المغاربه. كاملين، وماشي المغاربة، الجزائريين، كلشي. تونس، بصح العرب بصفة عامه، دائما كنقولوا المغاربة حيت المغرب ديالنا راكم لبلادكم عارفين المغرب العربي بصح. انا خواتاتي نقول لكم واحد الحاجه، واخا شوف نقولها بالنسبة لاخت جنيده، واخا كاين واحد الفئة، واحد 5% من الناس اللي كينتقدوك ولا غيرانيين باش يقولوا، راه كل واحد كيكون زعما المستوى ديالو طالع، كيكونوا الناس موراه بزاف والحواجز، ولكن عندها اكثر من 90% الناس كلشي كتبغيها كتبعها زعما بصراحه، وماشي غير قسما الوفاء بالله يا ديالنا. اختي هايدي، اقسم بالله انا ما عمري مشكل، راه حتى العيد ديالي، يعني باش نخرج مع شي واحد ولا راه صعيب والله. يعني انا واخا خرجت، يعني مؤخرا خرجت كنهضر على السي حفيظ واختي ابتسام، راه والله الا قلت كلمة حق، داكشي اللي قلت كيما قسمت عليه راه كلمة حق. في العواشر، يعني راه العواشر ديالنا كاين اللي دعا عليا كيفرح، ولكن داك الخوات اللي داك الشيء اللي درت راه حق، يعني صحيح والله ما قلت لك، ولكن ما قلت حتى حاجة كذوب عفوا. ولكن شنو غادي نديروا في الحياة ديالنا الشخصية؟ كاين المنتقدين مؤسسة حتى السوشيال ميديا اللي كيشوفنا العالم. mais جنيده حتى هي كتحط نقط على الحروف وكتعرف اللي كيبغيها من اللي كيكرهها وبزاف ديال الحوايج. mais معليش اخوتي خواتاتي، حنا هذا النهار ان شاء الله تحية لكاع القنوات، تحية لكاع المغرب العربي كما قالت الاخت هايدي. هاد العشية هذه كندوزوها انا وياها مع تيتا سميرة، واحد العشية اللي هي زويونه، جبنا معنا الاولاد. ايوا نهار كبير انني معها. لا بس نهار كبير لينا حنا، شفتوا زعما تبارك الله نورت الدنيا. كنقول مالها اش كاين اش كاين، زينة راه الاخت جنيده والاخت سميرة نورتوا علينا، توحشاتها والله الا توحشاتها اللي كان غابت علينا الصراحة. وحتى المشاهدين ديال البلاصة هذه توحشوا بصراحة. انا شفت كانت البارح دايرة والله كيقولوا لنا توحشنا داك الدار اللي كان داير مسمن، شفتي على كنت معاك مسمن، توحشوا المتابعين والله توحشنا. واحد الحاجة هايدي قلتيها في تيك توك وما قلتيهاش في اليوتيوب. شنو هي؟ قلتي انه خرج واحد القانون جديد في اوروبا ديال التغيير ديال ال carnet ديال ال permis كما كنقولوا له حنايا. هي صحيح. بصح ياك هايدي؟ كاينه وصادقوا عليها، يعني الحكومة صادقت عليها، مازال باقي غير ال décret هي اللي غادي تطلعها. كان شحال هذه ممنوع انها كيعطيو غير يعني permis ديال الطوموبيل وصافي. كنتقطع علينا الفيديو يا اختي هايدي. وصافي داكشي اللي قلت لك، يعني الواحد كان خصو حتى قبل من ورا كان خاصو ضروري يعني يجي مع ال permis ديالو يقدر يجددو، ولكن من بعد ورا كان ما غادي يقدر يجددو. ولكن دابا حسبت ان اسبانيا ما عندهاش شيفور، يعني الشيفورات ديال الشاحنات الكبيرة كاميو ولا الشيء، واحد الاتفاقية انهم يقدروا يبدلوهم، حيت قبل كانوا ما كيخليوهمش نظرا ان خاصو عارفوا نتوما راه الكاميون هنا كيسوى ثمن كبير، كانوا كيعطيوهم غير الطوموبيل ولا كياخذوا شي امتحانات اكثر يعني مجهدين. دابا الحمد لله كنتسناو غير الموافقة، يعني يصيفطوا ال message لل décret وهنيئا المغاربة كاملين، هنيئا لكاع دوك الناس مساكين اللي خسروا الفلوس وخسروا الوقت بزاف، كانوا شوافريه محترفين في المغرب جاو هنا للاسف الشديد ما قدروش يبدلوا له. بصح زعما فرحنا بزاف من هذه القضية، حيت انا براسي عندي بزاف ديال صحاباتي عندهم ال carnet ديال المغرب وكيعانيوا من هذه القضية انهم يبدلوا ال carnet هنايا، mais عندهم الاوراق مور يعني الاوراق قبل ولا حتى الاوراق حتى دابا ماشي حتى يكون عندك الوراق عاد تمشي ديرهم، لا راه خاصك تجيبهم معاك بحال قبل، غير دابا زادوا الكاميون فهمتي؟ كان بحال قبل. دابا بزاف ديال الناس كيقولوا لي واختي واش كنمشيو للمغرب، فهمتي؟ لا القانون بقى هو قبل ما تجي لاوروبا خاصك تجيبي معاك ال permis ديالك. غير دابا شنو زادوا، كانوا في الاول ما كيعطيوش لصحاب الكاميونات، دابا زادوا لهم لله OK. وهذا الخبر اللي زعما الناس بزاف كانوا كيتسناوه فهمتي، اما كانوا كيخسروا. غادي يبدلوا. لا لا لا، هادشي مازال كيهضروا عليه، مازال ما طبقش، كيهضروا عليه ولكن مازال ما طبقش. حيت دابا خرجت واحد الرخصة السياقه مغربية جديدة كيقول لك راه كتسربي اوروبا كاملة، ولكن غير 6 شهور بحال حتى حنايا هنا صحاب اسبانيا يمشيو للمغرب ما عندهمش حق يسوقوا اكثر من 6 شهور، بحال بحالهم فهمتي، يعني ال carnet فين ما 6 شهور. دابا راه مازال كيهضروا على هذا. المهم هو الحمد لله غير على صحاب الكوافريه ديال الكاميونات مع هايدي راكم عارف الشيفورات الكاميون. مبروك عليك درتي حتى واحد ال carnet دابا خديتيه ديالاش؟ لا كندير كاميون كبير كبير وراني كندير ال car. مازال كنصايب. الله برافو عليها زعما صراحة. الله يبارك فيك. المرأة تكون قادة راسها مع الطرقة ديال أوروبا. تكوني مرا وقادة. الحمد لله والله. يعني شرف وهانتوما واخا جنيده ما شرفتكمش يا المغيرات، هايدي شرفتكم نعمة وزيدي بالكارنيات ديالها ياك هايدي؟ لا شرفتي شرفات لعندك والله. يلا كنعطيك المغيرات المحسنات مبروك هايدي، عرفتي ما شرفتي. لا. باش نقول لكم واحد الحاجة، عمركم تقولوا شرفتوا، كل واحد كيشرف راسو. ايوا. وعليكم السلام. كل واحد كيشرف. اذا نتوما تشوفوا الاخطاء ديالكم تلقاو شاغلين اخطاء الناس واخطائكم ما عندهم مثلكم، فلذلك كل واحد كيشرف راسو، كل واحد كيمثل راسو. أيوة. كيمثل راسو. كل واحد كيمثل راسو. هذا ما كان. لا. والله يخلينا هكا قلبنا كبير، قلبنا عمر بالخير وباغي الخير، المحبه. الطاقة الايجابية، هادشي باش الناس كيبغيوها بزاف. جنيده ديما كتضحك، ديما الطاقة الايجابية، والناس في هذا الوقت هذا الشيء اللي بغاو انهم يتعلموا كيفاش يزيدوا القدام، كيفاش يتعاملوا في الحياة. داك الاكتئاب بزاف بزاف والله الا ضربنا الراس. انا. مثلا بالنسبة زعما شي واحد ياثر فيا، يدير عليا في الفيديو، ياثر عليا او شي حاجة بحال هذيك الاخت اللي من المانيا، ديك ما عرفت، ما عرفت ماشي جداتي، غادي نجي حفيدتها انا ولا ما عرفت شكون هذيك اللي في المانيا اللي خرجت كتقول غادي تشرفي جميلة الروافه ولا ما تشرفي. سيري اختي شرفي في حفايدك، يعني راه باقي غادي ما بغيتش ندير ليها فيديو حتى ديك جدات اصلا سميتي وجبدات سميتي اولا ودارت تصويرتي، هادشي راه كيعاقب عليه القانون، السمية والتصويره عليه محاسبه قانونية اللي بعتها في المغرب، راه ما تدخلش للمغرب. راه الا بغيتي تنتقدي ما تسميش، انا نعطيها لك نصيحة بعدا من هذا المنبر، ما تسميش وما تحطيش التصويره، حيت الا سميتي وحطيتي التصويره راه عليها محاسبه قانونية، غادي تدخلي الحبس، تجيبي عام في الحبس. فهذيك تكون عندك يعني في البال. راه جنيده ملي كتخرج في شي فيديو كتنتقد، انا راه كنتقد هذاك نتقد هذاك، حيت انا ما كنهضرش على سميت، منتقده في دوك les فيديوهات، ولكن ما فيهم تسميه، يعني كتخيري الاسماء. سمحوا لينا يا الغزالات ديالنا، راه وقف لينا هذا التليفون تسالى ليه الشارجه، قلت لها هايدي مالك ما شارجتيش التليفون في الدار، ايوا عملنا يتشارجا ونكمل لكم على الانتقاد. ملي شي واحد كينتقد شي قناة باش نعطي هذا ال message الاخت اللي في المانيا، شوف اختي راه الا جبتي السمية ديال الاخت ودرتي تصويرتها، انا راه سجلت داك الفيديو كامل، وحتى داك التصويره اللي درتي ديالي راني صورتها باش يبقى عندي من غادي نصردو. عندي خالتي في المغرب خدامه مع المحامي، غادي نصيفط هذا الشيء كامل ان شاء الله يا ربي، وتاخذ الاجراءات ديال يعني ديالها معاك، حيت كاين بزاف ديال الاخوات كيبغيو ينتقدوا، كيبغيو يقلدوني. انا ملي خرجت انتقدت وغوت، راني عارفه اش كنقول، راك حاضيه راسي وعارفه اش كنقول. راه ماشي اجي في اليوتيوب وجبد السمية ودير تصويره وعادي، لا. رجعوا الانتقادات اللي كندير انا ملي كنغوت على شي حاجة وكنتقد، رجعوا واش جنيده كتقول شي سميه، واش جنيده كتحط التصويره اللي كتعاير فيها ولا اللي كتقول شي حاجة ابدا. فلذلك نصيحة للاخت راكي رونتيها يا اختي، رونتيها. وانا راه ضروري غادي وانا راه ضروري انا ما غاديش نجاوب في قناتي، يعني قلت هذه المعلومة في قناة ديال الاخت هايدي، ما في قناتي انا ما غاديش نجاوب، حيت عندي الفيديو كامل ديال كامل راه عندي باش نوريك مرة اخرى يا الشارفه. واستسمح الاخوات اللي كيشاهدوا هذا الفيديو من القناة ديال الاخت هايدي، الا كنتي تنتقدي بنتك خلاتها لك بعدا واحد المنتقده حتى هي، عرفي اش غادي تقولي، عرفي اش غادي تنطقي وتجي وتقولي انا كنهضر على الاخوات اللي في المانيا. انا ما عنديش اخوات، انا عندي اخت وحده، فهمتيني، وعندي اصدقائي العزاز والغاليين، صافي. انا ما عنديش تقولي اخوات، كل واحد كينصح الاخر الكلمة الطيبة، ماشي كينصح. وزيدوا النصيحة ما كتدارش باش تطلع فيديو المشاهدة تكون عندك 100 واحد وتقولي كنهضر على الاخوات، هضري على راسك. استسمح على هذا الكلام، وهذا ما كان يا اختي هايدي. عرفتي كاين شي بعضين كياخذوا المعيور عادي، فهمتيني، كيشوفوني انا كنسب، راه انا عارفه شنو كندير، عارفه شنو كنخرج، وعارفه على من كنهضر، وعارفه يعني انا منتقده، راه ماشي كنعاير مثلا هذيك العائلة اللي بحالكم صافي راه جنيده، لا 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 لا، راه السوشيال ميديا تعايري اللي بغيتي، بعدين السمية، بعدين الصورة، بعدين بزاف ديال الحوايج، ماشي اجي وهوب هوب. راه انا السوشيال ميديا 4 سنين، انا 4 سنين في السوشيال ميديا، وهذا ما كان. كاين بزاف ديال الجريمات الالكترونية كما قلت لكم، كاين شي ناس ما كيفهموش، غير كيشدوا الكاميرا وكيبقاو يهضروا، ما كيعرفوش العواقب اللي كتجي من بعد داكشي. شحال من واحد دار غير حكا ولا راه عارفين الناس فين مشاو، بلا ما نقول لكم انا كملوها من عقلكم. بصح يعني هذيك الاخت اللي تقال لي خدمت تصويرتي عادي مع تصويرتها وحطاتها وكتبت حتى في العنوان جنيده، كتبت في العنوان كتبت جنيده، يعني عرفتي شنو درتي؟ لا عرفتي شنو درتي ولا راكي جاهله لاقصى درجه، راكي رونتيها والله العظيم. فلذلك كنتي مرا كبيرة، يعني ناخذ معاك انا اجراءات، انت مرا كبيرة راه كتجي شوية طايحة وجاية تعطيني نصيحة، ومن حاجة انت مرا كبيرة بعدي عليك هاد المشاكل، ماشي ما عارفه شنو كيوقع بعدي. اما نشرفك ولا انا كنشرف راسي، انا ما عندي كندير بالشرف ديالك نشرفك، انا كنبقى كنشرف راسي، كنشرف ولادي وراجلي واللي عزاز عليا. اما هاد النوع ديالك علاش غادي نشرفو ولا نشرف انا المانيا؟ شنو المانيا؟ شنو اوروبا كلها دخلنا ليها كلها ديال ماليها، هاي الاخوات في المانيا، المانيا ديالها والله العظيم. سيري صلي وسيري اختي، سيري راه كبيرة. جنيده كيتبعوك الناس المانيا واوروبا كاملة، والوفاء ديالنا والعرض ديالنا داخل. هذه جات هضرات على العيالات ديال المانيا. راه قسما بالله غندير لكم فيديو مؤخرا، راه واحد السيدة جات من المانيا ما شاء الله، قالت لي جنيده العيالات ديال المانيا كلهم كيحماقوا عليك. هذه مسكينه راه ملي دخلت القناة ديالها كتبدا 100 واحد ديال يعني غير من العائلة ديالها اللي كيتابعوها. الفيديو الوحيد اللي طلع لها ديالي وهو اللي غادي يهرسك في حياتك كاملة، هو اللي غادي يخرج عليك. لا غير هو ما بنادم ماشي مزيان يدير الفتنة بحال لا قلت الناس في المانيا، ولا كيمشي كيحدد شي بلاصة كيبغي يدير الفتنة، هذيك راه فتنة، والفتنة راه حتى هي كيعاقب عليها القانون. كيعاقب عليها. لا يعني صراحة. باش تزيد التصويره وديريها راه ما تشوفيش كاينين الاجراءات كيتاخذوا يا اختي. ولا بغيتي تنتقدي غنعطيك نصيحة ديال الانتقاد، ما تجبديش السمية، سبيني وعايريني، ولكن خافي على راسك. عطيك نصيحة كأنا في السوشيال ميديا، ما تجبديش سميتي وما ديريش تصويره وما ديريش بزاف د الحوايج، وهضري وانتقدي. اما زعما تنتقدي وتصردي راسك. دابا غادي تقولوا لي غنكون راه كنشوف هذا الجمال. Oui. جاك واعر، جاك واعر، جاك واعر. شوية البنات. جمال. درت les mèches. راه كاين واحد الجيش مور الكاميرا، متابعين ديالي وجاو يشوفوني يا لالا وموتوا ليا في السم. لا ما تنسوش ايمن، وموتوا ليا في السم ياك. تبارك الله عليك، جينا خصوصا باش نشوفوك. الله يحفظك، بارك الله فيك، الله يحفظكم ويخليكم. جاو خصيصا يشوفوني. واخا ديروا حتى السما وتهبطوا جنيده طالعه طالعه، تقولوا راه جنيده بلاتي عليكم غادي تطلعي. مالي راني كنطلع للسلم، راني طلعت صافي. فين وصلتي؟ وكان غير جالسة هادي واحد 4 سنين، قولي يمكن راه يلاه كنطلع. اختي راني طلعت انا، راه عندك 160 في القناة ديال الريفيه. اش عندك تقول لي؟ الله يهدي ما خلق. والله الا السوشيال ميديا كما قلت لكم تيوري لنا شي ناس كيصدمونا، سبحان الله العظيم. والله كنقولوا سبحان الله فين وصلت بالناس. والله يهديكم. جرينا راه في دارها ومع راجلها ومع وليداتها وعايشة الحياة، وهذا ما كان. قولي لنا بعد شي كلمة الناس اليكانتي اللي راه عزيزه عليهم بزاف، قربوا ولا عندي. قرب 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 ايمن باش باش نعطي رسالة بعد الناس الاليكانتي، واخا الوفا ديالنا بصفة عامة ولا العرب ديالنا فين ما كانوا. ما كانوا فين كانوا، حنا راه مفرقانا القبائل، حنا كاع مغاربه. وتحية للمغرب، على البلد العربي كامل، وتحية للناس الاليكانتي. واحد التحية ليهم كبيره، عندي بزاف ديال المشاهدين في اليكانتي لا في اوروبا. الجالية ديالي انا دائما كنحييها، كنحيي الجالية. انا مستحيل تخرج شي وحده وتقول لي راه كان قال لك مثلا المانيا ولا فرنسا ولا بلجيكا وتكرهني في الجاليه. انا الجالية غتبقى فوق راسي، بغيتو ولا كرهتو يا المنتقدين. الجاليه، وتحية الجالية من المانيا، بلجيكا، هولندا، فرنسا، اسبانيا، يعني من جميع لندن، دنمارك، كندا، يعني من جميع امريكا، يعني من جميع دول اوروبيه، من جميع دول العربيه، من جميع. فما كاين حتى واحد اللي غادي يهرسنا. واليوتيوب راه طريقه الخبز، تمشي بالنية ربي يعطيك بحال نيتك. راه تمشي بالخضر والحسد راه طلعي، واخا طلعتي غادي تنزلي. اللي قلبه زوين ولا بد ربي كيبقى معاه وتيغلبوا على اللي كيظلموه ولا على من عاداه. ايوا هذا اللي كان عندي ليا شرف ليا اليوم انا تلاقيت معاك، والله العظيم. عيطات ليا وعرضت عليا ومسكينه كتقول لي ديري اللي بغيتي، قسما بالله الله يحفظها من هذا المنبر. حنا ملي كنتلاقاو اهم شيء هو القلب للقلب، فهمتوا؟ ماشي زعما اجي ولا من القلب للقلب. ايوا في سبيل الله، ماشي من ذاك النوع. والمرة الجاية ان شاء الله داري غادي تكون. ان شاء الله. وعيات معايا قلت لها والله الا كيستناني خويا. على هي مع فين كتكون هي وفين كنكون انايا، اليكانتي هي اللي قريبه لنا شوية، ولكن المرة الجاية لا ما كاينش، غادي ما تمشيش للدار، غادي تكون فيها الروينه وشنو كتصايب شي حاجة. غادي تجي غتسيقيها معايا، راه غندير لها اوبرا، غادي تجيبها تعاوني. نعاون اختي على الراس والعين، ما تخافيش. الكراطه ديالها الكراطه راه عندي جايبها من المغرب، ها الطريقة راه ساعات انا كنشوف الكراطه ما كنروحش. العظيم بحالك عجبني الماء، عجبني الماء. ايوا الحمد لله المشاهدين ديالنا كنشكركم بزاف و bisous ليكم. يلا كلمة. نعطي واحد الكلمه. اول حاجة والله الا نهار كبير هذا، فرحت تلاقيت مع الاخت جنيده، وما نقولكمش اكثر من جنيده، هاد الاخت الجميلة اللي والله العظيم الا un encanto. بصراحة انا ما عمري ما تشرفت بالمعرفة ديالها اول نهار، ولكن غادي نقول لكم كتشوفوا جنيده، جنيده محبوبه، وغادي تشوفوا خالتها من داكشي اللي كنقولوا من هذا اللي كتشي من داك الاسد. والله العظيم نهار كبير هذا، خواتاتي شرفتونا والله العظيم. بارك الله فيك ان شاء الله يا ربي. خواتاتي. درنا هذا الفيديو عفوي جا على غفلة وصافي، ما درناش حساب. ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله ندير لكم فيديو نكونوا على إن شاء راحتنا الله يا بنات. قادين ونعطيوها زعما الصراحة، نعطيوها الضيافة ديالها كما ينبغي. ان شاء الله. كانت علينا ضيافة كبيرة. شوف وجهك والجسم، حنا راه ماشي ما بيناتناش حنا هذاك الشيء صراحه. مرة اخرى تجي على حساب، تجي على حساب دارها، وان شاء الله نعطيوها شي ان شاء الله. تجي مع وجهها الانسة الجميله. بارك الله. المهم حبيبتنا. جمعه.